السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شهيوة عفيف. اليوم غنحضر لكم الكيك ديال المول العجيب. كتجي رائعة وحشيتها بالكريم باتيسير بنكهة الفاني. الى عجباتكم نخليكم مع المقادير والطريقة. غنحتاجو على بركة الله واحد كاس الا ربع ديال عصير البرتقال، كاس الا ربع ديال السنيده، كاس الا ربع ديال الزيت. غنحتاجو واحد المعلقه كبيره ديال الكاكاو، واحد القبيصه ديال الملح، 3 البيضات، واحد 2 خمارات من وزن 7 أو 8 غرام، والدقيق على حسب الخليط. ناخذ الكاس ديال الخلاط الكهربائي وضعنا فيه البيض، نضيفوا عليه السنيده، نضيفوا الزيت، ونضيفوا عصير البرتقال ونطحنوه مزيان. من بعد ما طحناه غناخذ واحد الزلافه ونوضعوا فيها الخليط. الان غنبداو نضيفوا الدقيق. من الاحسن دائما ملي كنبغيو نصوبوا الكيك نغربلوا الدقيق من 3 المرات حتى 4. قد ما غربلنا قد ما كتجي الكيك مزيانه. نضيفوا بشويه بشويه نحركوا حتى نحصلوا على القوام. تجي هاد الكيك خفيفه. الان غنضيفوا الكاكاو، نضيفوا الخميره، ونخلطوا هذا هو شكل الكيك. كتشوفوا كي كيجي القوام ديالو كيكون خفيف. الان غناخذوا المول العجين، هو هذا كيف كتشوفوا هذا الشكل. هذا كتكون فيه واحد الحفره من تحت، كندهنوه بالزبده او الزيت وكنرشوه بالدقيق. والان غنوضعوا فيه الخليط. دائما الا بغينا نكبوا الكيك في المول نهزو الطبق اللي فيه الكيك نهزوه للفوق باش يدخل البرد للكيك وتجي مهويه للداخل. والان غندخلوا الكيك الفرن اللي كنا سخناه من قبل. كيكون العافيه مهيله، كنخليوه حتى طيب بحال الكيك عاديه، كنشعلوه غير من التحت حتى كطيب ونخرجوه. من بعد ما قربات الكيك الطيب الان غنوجدوا الكريم باتيسير. غناخذوا واحد نصف لتر ديال الحليب، غنضيف ليهم واحد 3 المعالق ديال سنيده كبار مملوئين تاع سنيده. غنضيف واحد الساشي ديال الفاني، وغنضيف واحد 3 المعالق مملوئين ديال كريم باتيسري. كريم باتيسير على شكل غبره، 3 معالق كبار. غنخلطوه مزيان حتى كتنسجم العناصر.
ما نوضعوش فوق النار حتى كنخلطوهم مزيان. الا وضعتناه فوق النار غتكور لينا وغتبغي وغتجي فيها دوك الحبيبات. قبل ما نوضعو في النار نخلطوهم مزيان. والان نوضعوه واحد على النار حتى كيبدا يعقد، غير عقد واحد شويه كيكه وكنحيدوه. شويه كيكه يعقد واحد شويه ونحيدوه، حيت هو ملي غنحيدوه فوق النار غيزيد مازال يعقد بوحدو. هذا هو شكل الكيك من بعد ما خرجناه من الفرن. الان غنقلبوه في واحد الصحن. بعد ما قلبناه كناخذوا دانو ديال الشكلاط وكندهنوا الجوانب وغنرشوا عليهم الكوك او اللوز او اللي موجود عندكم. الزين كيبقى لكم اختياري. انا غنزينها بواحد حبيبات الشكلاط فيرميسيل، غير الجوانب فقط. والان غنوضعوا كريم باتيسير كيف قلت لكم، كيبقى على هذا الشكل هذا، حيت الا عقاد من غنكبو غيبقى داك لي طراس ديال الكريم ما غاجيش مستويه، ما غاجيناش كريمه مستويه على الكيك. صافي يمكن لكم تخليوها هكذا او كتزينوها بخطوط ديال الشكلاط. بعد ما انتهينا من التزيين ندخلوها الثلاجه تبرد كيف كتشوفوا. الى عجبتكم وصفاتي شاركوا معايا في قناتي شهيوات عفيف باش تدعموا القناه وتوصلوا دائما بالجديد، او ضغطوا على جيم.